هذا يا قداش؟ كتجمعوا Tudo vai vir aí, tudo. Já acabou! عائشة جمعتهم هنا. Batata do meu filho. Yeah. Vão te comer esse grande isso aqui. Aqui. اوبا. جمعتهم، درت الحلقة ديال الطيور. الانواع ديال الطيور. هذا هو الفطور ديال اوروبا الاخوان. شي petit pain ولا شي حاجة كخماس صافي. هذا هو الفطور، هذا هو الفطور. شي حاجة اخرى ما تقلبش عليها صافي. فطرنا دابا، هذا هو الفطور. الزيت اركان وداك الشيء والزيت امن وداك الشيء ما كاينش. هذا الفطور جوج قهاوي وكاس ديال الحليب الدري صغير ب 12 اورو و50، ب 12 اورو و50 ياك. فطرت مزيان، فطرت مزيان ها ولدي. Geralmente no Marrocos comemos coisas boas e naturais. فيما كنقول لها شي حاجة على البرتغال كتقول لي المغرب، المغرب ما المغرب، المغرب قالت لك احسن، قالت لك ما كاينش مقارنة مع المغرب. لاله عيش، كيفاش كي جاتك البرتغال؟ مزيانه؟ مزيان. اما احسن البرتغال ولا المغرب؟ المغرب 100% المغرب. المغرب والله المغرب، المغرب مزيان. عايشه ما ولفاش صراحة. كل الناس 90 وبالمئة الناس 90. مسلم. مسلمين. No no 90 no 90 99 99%. قلت لها 99% اللي مسلمين في المغرب ماشي. والطعام للمغرب، للمغرب جيد. جميل جدا. جميل. و vegetais né؟ الماكلة ديال المغرب واش غتقارنها ليا مع اوروبا ولا؟ الماكلة في المغرب ما كتقارنش مع العالم. هذه واحد المكتبة مشهورة هنا في بورتو، كيجيو ياخذوا منها كتوبة. المهم الاخوان، هذه هي البرتغال، المناظر ديال البرتغال هكا دايرة. عندهم المناظر صراحة زناقي زوينين ونقيه، وعندهم معالم سياحية قديمة، لان اقدم مدينة في اوروبا هي لشبونه الاخوان، باش تعرفوا يعني البرتقيز راه عندنا التاريخ. شي معالم قديمة. قالوا لك اسيدي خصك تدخل ضروري خصك. جاو عندنا الناس، كنا واقفين حدا الكنيسة هذه، وجا واحد السيد تما قال لك دخلوا دخلوا دخلوا، ولكن ما بغيناش ندخلوا الاخوان. واحد التمثال في هاد الجرده هذه كيرمز لشي حاجة، هاد الجوج كيضحكوا، هذا راه طاح. هذه هي الحياة. كاين بعض الناس كيبقاو هكا كيكونوا فرحانين الا انت هكا، وهاد النوع ديال الناس راه اشرار، ما تصاحبش معاهم. النصيحة ما تصاحبش مع هاد الماركة هادي. الماء كيموتوا هنا، كلشي يغرق يموت. كم؟ Não olha. Para eles? Por quê? عائشة قالت لك ما تشوفش فيهم، هادو راه خطر. تا هما راه كيعرفوا هادشي ديال الماسونيه وهداك الشيء. والله العظيم الاخوان ما كنضحكش ولا شي حاجة، والله ديال الماسونيه كيديروا داك الطقوس ديالهم تما، ولا كيديروا الدعوة ديالهم، الدين ديالهم وداك الشيء الاخير، وداك الشيء ماشي عادي. وهنا كيقولوا الحرية، يعني لان الحرية هنايا شيء مقدس. الحرية ديالهم ماشي ديال الحرية اللي كتعرفوا، الحرية الدينية. اودي بزاف ديال المشاكل، الا بغينا ندويو في هاد المشاكل بزاف ديال الناس بزاف ديال الناس ما يعجبهمش الحال وغيقول لك عاوتاني لا انت مشيتي لاوروبا، لا انت هكا كدوي. الحرية ديالهم، الحرية ديالهم، فهمني، فهمها كما بغيتي انت. ها الزيت الاخوان، هاي ها الزيت، هذه راه الزيت. البرتغال الاخوان راه معروفة بالزيت، عندهم الحقول ديال الزيت بزاف، غير هي الزيت ديالهم ما فيهاش المذاق بحال الزيت ديالنا حنا صراحة، لان دقناه ماشي. اليوم جديد، راه الفيديو اللي شفتو في الاول، اللقطات الاولين راه كان في النهار، وهاد اللقطات اللي كنصور دابا في النهار اخر. المهم الاخوان، دابا حنا تغدينا هنايا كما العادة، تغدينا في عند خونا الهنود هنايا. Te mandar salam tu justement فنار ديال الناس commentaire. ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. لا النقاب راه ما كنحيدوش النقاب، حنا ما كنحيدوش النقاب، المسلمة ما خصهاش تحيد النقاب. يا سواء شنو تزيد النقاب ما يسونا نفرد النقاب، النقاب واجب. واجب؟ واجب. جاوب. Também, nesses tempos que estamos a viver hoje em dia de muito fitna, é bom e é aconselhável que a mulher use o hijab. Então, porque para evitar fitna. قالت لك اسيدي في هذا الوقت اللي حنا واصلينها راه خص ضروري النقاب. نتوما كتقولوا عهد النبي، عهد النبي واش غتقارنوا بهذا العهد هذا اللي حنا فيه، هذا العهد ديال المزاليط ديال المشاكل. استغفر الله. غنمشي نشري شي لعيبات، هنايا ما ناكلو، ماشي ما ناكلو، المهم راه مشيت كلينا الحمد لله في ذاك المطعم ديال خوتنا الهنود. ودابا مشيت نجيب شي مويهه ونجيب شي حاجة هنايا في واحد سوبر ماركت هنايا. المهم اليوم الشتا بزاف الخوت، داكشي علاش جيت وخليت الزوجة خليتها والدري خليتهم في الدار في l'hôtel باش نشوف، يعني خرجت بوحدي. البرد اصاحبي، راه بغينا تخرج الدريه صاحبي، تخرج الدري تخرجوها صاحبي في هذا البرد هذا، راه تمرضوا صاحبي. ويلي ويلي ويلي، برد ديال بصح. هذه هي اوروبا فوق البرد. المهم خدينا ليها هذيك couche، واحد les couches ديال، ما لقيتش داك les couches normal، لقيت خديت غير هذا ديال الماء. المهم شوفوا شي مويها هنايا، شوف شي مويها هنا، مويها الماء. غناخذ غير الماء صغير هذا. المهم غناخذ غير الماء صغير هذا، الشراب، المحيا، المحيا. واش ناخذ؟ هادشي اللي خصني، الماء وهادي. ندي شي بسكويت. Saco? يا Este كاميرا. Sim, sim. Obrigado. الكاميرا هادي كدير ليا مشكل اصاحبي، اما دزت في سكانير وتقدا شي حاجة ولا سميتو كتصون، بنادم ما كيبقاش يشك فيك اصاحبي، بقى يشوف فيك بنادم. ما عليناش كتوقع.